بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في التمرين الجديد في سلسلة تمارين لغة البرمجة جافا. اليوم إن شاء الله غنديرو بعض الأسئلة اللي خاصة بلي نومبر بخوميي، غنكريي 5 ديال لي ميثود. لا ميثود المهمة فيهم هي هذه الأولى، وهاد لي 4 ميثود كاملين مبنيين على هذه. إذا شنو هو بعدا ان نومبر بخوميي؟ ان نومبر بخوميي هو عدد يقبل القسمة فقط على نفسه وعلى واحد. مثلا العدد 7 عدد أولي، علاش؟ لأنه كيقبل القسمة على 7 ولا واحد، ما كاينش شي عدد آخر 7 راه كيقبل القسمة عليه. العدد 8 ليس بعدد أولي، علاش؟ لأن 8 كيقبل القسمة على نفسه وعلى واحد، ولكن كيقبل القسمة على 2 وعلى 4. إلا قسمتي 8 على 2 غتعطيك 4، الباقي صفر. إلا قسمتي 8 على 4 غتعطيك 2 والباقي صفر. إذا 8 ليس عدد أولي. إذا المطلوب هو créer une méthode qui vérifie si un nombre est premier ou pas. غنجيو نبداو. بما أن il vérifie si nombre est premier ou pas، فخصني نرجع une valeur boolean. إذا كان العدد أولي غترجع لي true، إذا كان العدد غير أولي غترجع لي false. إذا غندير public غترجع لي قلنا une valeur boolean، فغندير هنا boolean ونسمي لا méthode a premier، وغياخد كوم بارامتر العدد اللي باغي نتيستي. فهنا غندخل ليه ان نومبر اونتيي نسميه ان، هو لو نومبر اللي باغي نتيستي واش اولي ولا لا. دابا غندير البروغرام بواحد الطريقه وغندير عليه تحسينات. كنعتقد غندير ليه 4 ديال التحسينات. الطريقه الاولى خدامه غير ماشي اوبتيميزي، ديما خص البروغرام ديالك تحسنو باش ما ياخذش بزاف د الوقت وما يستهلكش لا ميموار ديال لورديناتور. ديما لي بروغرام ديالك بدا فيهم يكونوا في الاول خدامين، ولا لقيتي شي تحسينات تقديرهم ديرهم. اذا دابا كيفاش كنعرف واحد العدد واش اولي ولا لا؟ كنبقى نقسمو على الاعداد اللي صغر منه حتى كنوصل لواحد. الا لقيتو كيقبل القسمه على عدد من غير نفسه ومن غير واحد راه عدد غير اولي. اذا غنبقى نكرر عمليه القسمه فغنستعمل لا بوكل فور. اذا غندير فور منين غنبدا؟ من اي est égal à واحد بوين فيرغول اي انفيريور ou égal à n بوين فيرغول اي بلس بلس. اذا غيمشي من واحد حتى لان او من ان حتى لواحد راه بحال. يا اما ندير لا بوكل كتطلع يا اما نديرها كتنزل. كان بامكاني نجي ندير هنا اي ايتيغال ان اي سوبيريور ايغال ان وندير اي موان سي لا ميم شوز. واش غيتيستي داك العدد واش كيقبل القسمه على اي. داك العدد ان اللي دخلنا ما حد داك الاي كيتبدل، ونتيستي ان هل يقبل القسمه على اي. وفاش تبغي تاكد واش واحد العدد يقبل القسمه على شي عدد اخر كتستعمل الموديلو est égal à 0. إذن if n modulo i est égal à 0. ما معنى هاد الجملة هذه؟ معناها هل العدد n قابل للقسمة على العدد i. هذا هو معناه، لأن الموديلو كيعطيني باقي القسمة. فواش باقي القسمة ديال n على i هو 0، يعني واش n divisible par i. إذا كان divisible par i فهنا غنقول ليه return false. علاش؟ لان نلقاه كيقبل القسمه على شي عدد اخر خصو يرجع ليا فولس، العدد غير اولي. الا دار في هاد البوكل فوق هذه كامله وما لقاه كيقبل القسمه على شي عدد، اذا العدد راه اولي. فنجي لتحت وندير ريتيرن ترو. كنعاود نقول جلس هنا راه مازال ما سايناش، راه كاينين اخطاء هنا غير دابا كنشرح شويه بشويه. ما نجيش نحط لك البروغرام ونقول لك هاك هو كيخدم، لا نمشي معاك دقه دقه تنوصلك لا ميثود. لا ميثود خصها ترجع لي اون فالور بوليان ترو ولا فولس. فاش كتدخل وسط لا ميثود غير كتلقى لا ميثود ديالك ريتيرن راك كترجع لك هاد لا فالور وكتسد ما كتكملش الكود اللي من موراها. اذا لا لقى ان كيقبل القسمه على اي ولو مره واحده فراه غيرجع لي فولس ويخرج من لا ميثود ديالي. الا ما لقى حتى شي عدد فهاد الكود هذا مع ما غي يطبق فغيخرج من لا بوكل فوق وعاد يرجع لي ترو. الاشكال اللي غيطرا دابا هنا انه منين كيبدا الاي كيبدا من واحد ياك. غيجي تيستي دخلتي لي مثلا هنا شي عدد، دخلتي لي مثلا هنايا 7 عدد اولي عارفينه. غيجي تيستي واش 7 اي ديفيزيبل باغ 1 لان راه بادين اي قلنا من 1. واش 7 يقبل القسمه على واحد؟ نعم. غيرجع ليا فولس. ما معنى فولس؟ يعني العدد راه غير اولي، وحنا قلنا 7 راه عدد اولي. اذا كاين خلل في البروغرام. علاش كاين خلل؟ لان اي عدد دخلتي ليه هنايا راه ضروري ما غيقبل القسمه على واحد، وانا بادي هنا من واحد. فراه عندي مشكله هنا، ما خصنيش نبدا من واحد، لان هاد الكونديسيون ديما غتكون متحققه. جميع الاعداد تقبل القسمه على
واحد، فغنجي هنا ونبدا من جوج. حنا فكينا هاد الاشكال هذا. اذا فاش غندخل لي مثلا هنا 7 غيجي يبدا من جوج، والسبعة يقبل القسمة على جوج، لا اذا الكونديسيون ما تحققاتش. اش غيدير؟ غيعاود يدور في لابوكل اللي كتساوي 3، الكونديسيون ما تحققاتش، 7 مقسوم على 3 ما كيعطيناش الباقي صفر. يجي يعاود يدور 4، 7 لا يقبل القسمة على 4، يجي يعاود يدور 5، 7 لا يقبل القسمة على 5، يجي يعاود يدور 6، 7 لا يقبل القسمة على 6، يجي يعاود يدور 7 يقبل القسمة على 7، فغيرجع ليا فولس. لاحظتوا عاوتاني كاين اشكال اخر، لان العدد ديما كيقبل القسمه على نفسه، اذا هاد الكونديسيون عاوتاني ديما غتحقق، اذا ديما غيرجع ليا فولس، اذا غيرجع لي بان جميع الاعداد غير اوليه. فهمتوا الاشكال؟ علاش هنا كاين الاشكال؟ لان وصلنا حتى 7 ما خصنيش نوصل للعدد، لان راه عارفو كيقبل القسمه على نفسه وعارفو كيقبل القسمه على واحد، فهاد اللي خصني نحيدهم. راه حنا حيدنا واحد هنا ما بديناش منه، وهنا ما خصنيش نخليه يوصل لان، فغندير ليه اي انفيريور ان، يعني غيوصل في الحاله ديال 7 غيوصل على 6 ويخرج. جا تيستا واش كيقبل القسم على جوج؟ لا. 3 لا. 4 لا. 5 لا. 6 لا. صافي، اذا العدد راه اولي. اذا الكونديسيون ما تحققاتش، هاد الكود ما عمره ما تيكزيكوتا، فغيجي يرجع ليا ترو، اذا الريزولت ديالنا صحيح. اذا هاد الكود هذا راه سا مارش. باش نوريكم راه سا مارش نجي لا ميثود مين وغنكري ان اوبجي من لا كلاس بروميير، وندير system.out.println وندير l'objet p وندير لابيل لا ميثود اي بروميير، ونعطيه هنا ان نومبر بروميير، نعطيه مثلا 7. اكزيكوتي راح تعطيني ترو، لان 7 عدد اولي. هاد لا ميثود هادي كترجع لي اون فالور بوليان، الا رجعت لي ترو راه العدد اولي، الا رجعت لي فولس راه العدد غير اولي. دخلنا ليه 7 عدد اولي تعطيني ترو، نجي ندخل ليه هنايا جوج تا هو عارفو عدد اولي ترو، نجي ندخل ليه هنا 3 عارفو عدد اولي ترو، نجي ندخل ليه 8 عارفو عدد غير اولي، ترجع ليا فولس. دا البروغرام ديالنا راه سا مارش. ودابا غنبداو بالتحسينات. التحسين الاول غيبان لكم الا جيت دخلت هنا واحد عطاني ترو، وحنا عارفين بان واحد ماشي عدد اولي، اذا كاين خلل في البروغرام. علاش كاين خلل في البروغرام؟ لان اش كيدير؟ ما كيدخلش اصلا لهاد لابوك الفوق وكيجي يرجع ليا ترو. علاش ما دخلش لابوك الفوق؟ لان لابوك الفوق شنو هي الكونديسيون؟ هي اي صغر من ان، وشحال دخلتي في ان؟ واحد، واي مناش كيبدا من جوج، اذا واش جوج صغر من واحد؟ لا، هاد الكونديسيون ما عمرها ما تحققات، فجا رجع ليا ترو. لا ميم شوز الا جيت درت لي هنا زيرو ترو، يرجع ليا وكان زيرو عدد اول. الا جيت درت لي ان نومبر نيجاتيف ناقص جوج ترو، هادشي ماشي صحيح. اذا الحاله ديال زيرو وديال واحد ديال الاعداد السالبه الريزولطا ماشي هو هذاك. فباش نحل هذا الاشكال غنجي الفوق قبل ما ندخل لابوك الفوق وغندير اون كونديسيون if n inférieur ou égal à 1. فهنا رجع ليا فولس اسيدي. جبت ليه هنايا الا كان ان صغر من او يساوي واحد، اش داخل في هذا الكونديسيون هادي؟ داخل فيها واحد وزيرو والاعداد السالبه. الا كان العدد يا اما كيساوي واحد او صفر او عدد سالب فرجع ليا فولس اسيدي، وما ديرش هاد الكود كامل. اذا نخدم دابا البروغرام لاحظتوا فولس، وانا غندخل ليه هنا موان 2 شا فولس. الا دخلت ليه هنا 1 فولس، العدد ماشي اولي. الا دخلت ليه زيرو فولس، العدد ماشي اولي. اذا هذا هو التحسين الاول. التحسين الثاني الا جيت دخلت ليه مثلا تخيلوا دخلت ليه العدد 20، واش 20 عدد اولي ولا لا؟ 20 ماشي عدد اولي لانه عدد زوجي. الاعداد الزوجيه راه معروفه بانها اعداد غير اوليه ما عدا اثنان. جاي الحاله ديال اثنان، اذا دخلتي لي 4 6 8 12 مليون اي عدد زوجي راه معروف ماشي عدد اولي. علاش؟ غندخل ندور في لابوك الفوق ونضرب تماره وانا عارف بان العدد زوجي، نقدر نتيستي قبل ما ندخل لابوك. فغنجي هنايا في هاد الكونديسيون هادي وغنزيد او يكون لو نومبر موديلو جوج يساوي صفر، يعني الا كان العدد زوجي هذا هو معنى ان موديلو جوج كتساوي زيرو. هذه خصها تكون مضبوطه. باقي القسمه ديال ان على جوج يساوي صفر، يعني ان عدد زوجي. اذا الا كان عدد زوجي رجع ليا فالس بلا ما تدخل الدور في لابوك. مزيان، لكن غيطرا واحد الاشكال هنا خصكم تكونوا انتبهتوا ليه.
ان هاد الحاله راه داخل فيها حتى جوج موديلو جوج راه كتعطينا زيرو. اذا غيجي تيستي غيلقى جوج موديلو جوج كتعطينا زيرو غيرجع ليا فولس. اذا هاد لا ميثود هادي راه خدامه في كاع لي كا الا في لوكا ديال جوج. هانتوما لاحظوا غنجي هنايا وغندير هنايا دو خصو افيشي نورمالمون ترو لان جوج عدد اولي. لاحظوا اش افيشي فولس لان جا لقى هاد الكونديسيون متحققه. اذا هنا خصني نخرج جوج من هاد الحاله فغنجي نحل قوس نسد قوس هنايا وندير هنا a n ديفيرون دو دو. فاذا كان زوجي ولكن يخالف اثنان يعني هاد الكونديسيون هادي شنو غيدخل فيها الاعداد الزوجيه ما عدا اثنان 4 6 8 10 وانت طالع. اذا هادو غيجي تيستيهم لقاه زوجي ويخالف اثنان غيرجع ليا فولس. لقاه صغر من واحد غيرجع ليا فولس. اذا هاد لي كا حيدناهم بدون ما ندخل ندور في لابوكل فور. فهكا كتنقص الوقت ديال ليكزيكسيون ديال البروغرام ديالك مزيان. التحسين الثالث ما نحتاجش نوصل حتى الان هنايا لان مثلا لو عندي العدد 17 وباغي نتيستي واش 17 اولي ولا لا اش كدير لابوكل فوق دابا راه كتبدا من 2 3 4 5 كتيستي كاع الاعداد هذا حتى كتوصل ل 16 تيستاش كاع الاعداد هذا. ما نحتاجش نتيستي كاع هاد الاعداد. كاينه قاعده انه كتيستي غير حتى الجذر 17. شنو هو جذر 17 اللي حسبتوها راه هي 4 فاصله شي حاجه. اذا هذيك كاملين غنحيدهم غنجي نتيستي غير هاد لي 3 نومبر. واش 17 يقبل القسم على جوج لا. واش 17 يقبل القسم على 3 لا. واش 17 يقبل القسم على 4 لا. اذا 17 عدد اولي. لاحظتوا دابا هنا تيستات غير 3 ديال لي كا. علاش ما نزيدش الخمسه لان جذر 17 راه 4 فاصله شي حاجه و5 راه كبر من جذر 17 فما نحتاجش نتيستي وما نحتاجش نتيستي كاع اللي كان اللي من مورا. فلاحظتوا راه كنا كنمشيو من 2 حتى 16 كان لا بوكل فور كدور الدوره كامله. دابا غنولي نتيستي غير حتى جذر داك لو نومبر اللي دخلتي ليه. ف غنجي هنايا وندير ليه انفيريور او ايغالا وباش نديرو الجذر غنستعملو لا بيبليوتيك مات بوين اس كيو ار تي كتعطيني الجذر ديال العدد اللي كنعطيه اونتر بارونتيز. اذا هنا كنقول ليه الكونديسيون وصل لي غير حتى جذر ان بلا ما تزيد تكمل من بعد. فنقصنا عدد الدورات ديال لا بوكل فور. هذا هو التحسين الثالث. التحسين الرابع انني ما نحتاجش نبدا من 2 صافي لوكا ديال 2 راه حنا درسناه. اذا غنبدا هنا من 3 وما نحتاجش انكريمونتي بواحد هنا لان الا بديتي اي ب 3 وانكريمونتيتي بواحد راه كتولي في 4 وكتعاود تيستي لوكا ديال انه زوجي وهذا ديجا حيدناه لفوق. الا كان العدد زوجي ما كاينلاش تدخل تيستي. اذا هنا غنزيد بجوج فغندير بلس ايكالا 2. اذا كان انكريمونتي ب 2 فاي غيكون فيه 3 غيتيستي غيزيد عليه جوج اي غيولي فيه 5 غنتيستي اي غيولي فيه 7. اذا هنا كندوز على الاعداد الفرديه الاعداد الزوجيه ديجا لغيناها في هاد الكونديسيون الفوق. فهنا زدت نقصت عدد ديال الدورات. فمثلا داك ليكزومبل ديال 17 شنو غنتيستي في هاد لابوكل هادي غنتيستي 3 بوحدو. اش كنا كنتيستيو حنا كنا كنتيستيو 2 3 و4 فاش استخدمنا لاغاسين. دابا لوكا ديال 2 تحيد ولوكا ديال 4 تحيد. اذا باش نتيستي واش 17 عدد اولي ولا لا غيدخل يدور في هاد لابوكل هادي مره وحده غيتيستي غير هاد لو نومبر 3. الا كبرنا العدد من هنا مثلا درنا 80 81 فباش نتيستي واش 81 اولي ولا لا غيجي تيستي واش ان صار او يساوي 1 واش 81 صار او يساوي 1 الا واش ان عدد زوجي الا عدد فردي. اذا هاد الكونديسيون ما تحققاتش. اذا يجي يدخل لا بوكل فور يبدا من اي ايتيغال 3 فغيبدا من 3 ياك وتالين غيوصل حتى الجذر 81 اللي هو 9. اذا 4 5 6 7 8 9. ولكن بما انني قلت ليه زيد بجوج فكاع لي كا ديال العدد الزوجيه تلغاو غيدير 3 وغينقص ل5 وغينقص ل7 غينقص ل9. اذا تلغى هذا وتلغى هذا وتلغى هذا فغيتيستي لي غير 4 ديال لي كا. تخيلوا دابا لو خلينا البروغرام كما كان عندي في الاول باش يتيستي 81 ملي كان غيبدا من 2 حتى ل 80 فاش شحال غيتيستي من عدد. دابا بهاد لوبتيميزاسيون اللي درنا بهاد التحسين اللي درنا البروغرام ديالنا ولا كيتيستي غير 4 ديال الاعداد. يعني كنتمنى المسائل تكون واضحه. هذا البروغرام هذا il est plus performant على البروغرام اللي كنا كاتبين في الاول. راه حتى الاول سا مارش
ولكن هذا احسن من الاخر. وهذه هي اصعب بارتي في هذا الفيديو هذا. دابا لا ميثود اللي جايين من بعد غنستخدموا فيهم غير هاد لا ميثود هذه، المساله غتكون بسيطه. نجي دابا لا دوزيام ميثود. اش كتقول لا دوزيام ميثود؟ une méthode qui affiche la liste des nombres premiers inférieurs à un nombre donné. تجي تدخل ليه شي عدد يعطيك جميع الاعداد الاوليه اللي صغر من داك العدد. لا دخلتي ليه 100 يعطيك جميع الاعداد الاوليه اللي صغر من 100. اذا نجي ندير بوبليك، وهذا ما غيرجع لي حتى قيمه، غير افيشي. فغندير فويد ونسمي لا ميثود ليست بروميير، وغنعطيه هنا ان بارامتر int n، لو نومبر اللي بغيت العدد الاولي يصغر منه هو هذا الان هذا اللي هنا. ونجي وندور بلا بوكل فور من n حتى لجوج. اذا فور int n i est égal à n, point virgule i supérieur à 2 ou égal point virgule i moins moins. بإمكاني نعكسها، نبدا من جوج ونوصل لان ونانكريمونتي، نزيد الاي بواحد. بغيت نبدل انا درت لكم لا بوكل فور كتزيد، هذه درتها كتنقص غير باش ننوعو. وغندور لداخل وغنتيستي كل اي واش اولي ولا لا. غيجي تيستي في الاول واش ان اولي ولا لا، غينقص ان ناقص واحد واش اولي ولا لا، ان ناقص جوج واش اولي ولا لا، تيوصل لجوج. اذا نجي هنايا if اي بروميير، نستنى لا ميثود اللي درنا الفوق ونعطيه لداخل اي، فيجي تيستي كل اي واش بروميي ولا لا. الا كان بروميي افيشيه ليا. فنجي هنا وندير سيستم بوان اوت بوان برينتلين ونافيشي داك الاي ونكونكاتيني باش ندير شويه ديال ليسباس باش يافيشي ليا واحد، شويه ديال ليسباس يافيشي ليا الثاني، وهكذا. ونجي من بعد ما نخرج من لا بوكل فور ندير واحد لو صود لين باش ينقص السطر باش ما يلصقش شي مع شي. اذا نعاود نشرح رابيدمون واش درنا هنا. كتدخل لي هنا واحد القيمه 100 مثلا، تخيلوا معايا انا دخلت ليه 100 هنا، فغيجي يدور في لابوك من 100 حتى لجوج ويتيستي كل واحد من هاد الاعداد واش بروميي ولا لا باستعمال هاد لا ميثود اللي ديجا كريناها. 100 واش اولي ولا لا، 100 ماشي اولي، فغينقص هاد الكود هذا يديكريمونتي الاي غيولي فيه 99 واش 99 اولي ولا لا، فغينقص هاد الكود هذا ويبقى غادي كيتيستي تيوصل لجوج. اذا في الاخير غنلقاه افيشا ليا جميع الاعداد الاوليه. مزيان، نجيو نطبقو اسيدي. نجي هنايا وندير بي بوان ليست بروميير ونعطيه هنا مثلا 25، العدد الاولي الاصغر من 25. ونكومونتي هاد الكود هذا مابقيتش باغيه. 2 3 5 7 11 13 17 19 23. ولكن عندي واحد الاشكال هنا، انني هنا داير ليه كينقص السطر وانا كنت باغي نافيشيهم في سطر واحد، فهنا غنستعمل برينت تا يسالي الدور في البوك عاد ينقص ليا السطر. الا عاودت خدمتو دابا لاحظتو افيشا ليا في اون سول لين. اذا افيشا ليا الاعداد الاوليه اللي اصغر من 25 هما هادو. كيبان ليا الافضل نعكس ديك لا بوكل فور، بغيتو يبدا ليا من جوج، لافيشاج يبدا ليا من جوج. اذا هاد لا بوكل هادي درتها هنا غنسلكانيش دابا، فغندير يبدا من جوج اي انفيريور و ايكالا ان، وهنا انكريمونتي الاي ماشي نقصو. عاود نخدم كدا افضل. ماشي دابا كيبدا من الصغير هو طالع مزيان. ندوزو لا troisième méthode. Une méthode qui affiche les nombres premiers jumeaux inférieurs à un nombre donné. La différence entre ces nombres est 2. شنو هما دو nombres premiers jumeaux؟ هما عددان اوليان الفرق ما بيناتهم جوج. مثلا 7 عدد اولي، 5 عدد اولي. 7 ناقص 5 تساوي جوج. اذا 5 و7 كيتسموا nombres premiers jumeaux، عددان اوليان توأمان. كاينه في الرياضيات هادي. نجيو ونكريو لا ميثود بيبليك void. هذه تعرفي ما ترجع ليا حتى شي حاجه. لاحظوا دابا فاش كنقول return كنستعمل هنا ان تيب لان غيرجع ليا شي قيمه. فاش كندير افيش كندير هنا void لان ما غيرجع ليا حتى قيمه، غير باغي نافيشي به، فغنستعمل سيستم بوان اوت بوان برينتلين premier jumeau. فنجي نستعمل اون بوكل فور عاوتاني. نكوبي هاد لا بوكل فور كونترول سي، نجي هنا كونترول في اونطري. نسيت هنا البارامتر الا قلنا انفيريور على نومبر دوني، فهنا غندير انت ان. ما بغيتش يعطيني كاع الاعداد الاوليه اصغر من واحد العدد، مثلا 100 عطيني الاعداد الاوليه التوأم اللي صغر من 100.
إذا هنا غيجي تيستي واش إي عدد أولي وشكون العدد الآخر إي بليس دو. دابا هاد المسألة مسألة بسيطة، غيتيستي واش إي أولي و إي بليس دو تا هو أولي، لأن قلنا خص العددين يكونوا الفرق بيناتهم جوج. إذا إلا كان الأول هو 5 تيستا مثلا واش 5 أولي، خصو يتيستي 5 زائد جوج اللي هو 7 واش 7 أولي. إلا لقاهم بجوجهم أوليين راه هادو جيمو. إذا نجي ندير اون كونديسيون إف اي بروميي، لابيل ديال لا ميثود ديالي إي اي بروميي، وهنا غنتيستي إي بلس 2. إلا لقى العدد إي أولي والعدد إي بلس 2 أولي، إذا راه هاد العددين جيمو، عددين أوليين جيمو. إذا خصو يجي أفيشيهم ليا، فعندي سيستيم بوان أوت بوان برينتلين ونأفيشي الإي بلس ندير شوية د لاسباس بلس ونكونكاتيني مع الإي بلس 2 إي بلس 2. لاحظتوا راني درت الأقواس هنا باش ما ندوخوش، هاد بلس هادي راه كيفهم بأن كونكاتيناسيون لأن ملصقها ما بين أن سترينغ وما بين أن انتيجر هنايا. ولكن إلا خليتها كومسا أي حماق اش غيجي يدير؟ غيفهم وكأنك كتقول ليه كونكاتيني ليا هاد سترينغ مع إي وعاود كونكاتيني ليا مع الإي. لا، خصك تبزز عليه هنا تقول ليه اسيدي جمع ليا هاد لي دو وعاد كونكاتيني مع هاد ليسباس. انا مزيان ونجي هنايا ندير واحد ميساج هنايا سيستيم لي نومبر بروميي jumeaux inférieur A concaténé مع الان، يعني الاعداد الاوليه التوأم الاصغر من كذا، وعاد يدخل يدير ديك الخدمه باش يافيشيهم ليا كامل. اونغيستري نجي هنايا نكومونتي هادي ونجي ندير بي بوين بروميي جيمو ونعطيه هنا مثلا 100. خدم بروغرام، ها هما الاعداد الاوليه التوائم اللي صغر من 100. 5 ناقص 3 جوج، 7 ناقص 5 جوج، 13 ناقص 11 جوج، وكاع الاعداد اللي كاينين هنا راهم اوليه. نكبروا القيمه هنا نديروا 1000 مثلا. خدم بروغرام، ها هي الرئيس ديالها الجماعي باديه من هنايا وانت نازل. اخر قيمه هي 881 883. مزيان نكومونتي هاد الكود هذا ونجي نكمل. La quatrième méthode, une méthode qui retourne la somme des premiers nombres inférieurs à un nombre donné. هذه كترجع ليا لا somme ديال العدد الاولي الاصغر من واحد العدد. فغنجي ندير بيبليك ولاحظتوا هنايا return هنا ترجع ليا واحد القيمه. شنو النوع ديالها؟ انتيجر، لان لا somme ديال لي بروميير غتكون ان اونتي. فغندير int somme premier مثلا، وغنعطي هنا لو نومبر اللي بغيت يكونوا الاعداد الاوليه صغر منه. ونجي ونضيف لا بوكل فور عاوتاني، غنكوبي لا ميم بوكل فور اونطري نجي نتيستي اف اي بروميي ونعطيه هنا اي. غندخل لداخل وخصني اون فاريابل نخزن فيها لا صوم، فغنجي هنا قبل وندير انت صوم ايكالا 0 باش غتبدا، وفين ما يلقى شي عدد اولي يزيدو على لا صوم. فغندير هنا صوم بلس ايكالا اي. غيجي يتاكد واش داك الاي اولي، لقاه اولي غيزيد داك العدد على لا صوم وتا يخرج من لا بوكل فور ويرجع ليا ديك لا صوم. اذا نرجع للمين، نجي هنايا ندير سيستيم بوان اوت بوان برينتلين نعيط على لوبجي بوان لا ميثود صوم بروميي ونعطيه هنا مثلا نعطيه غير 10 باش نبسطو الامور. يعني الاعداد الاوليه صغار من 10 غدير لها لا صوم. نجيو نحسبوها براسنا، 2 و3 و5 و7 هادو الاعداد الاوليه صغار من 10. 2 زائد 3 5 زائد 5 10 زائد 7 17. خدم 17. نكدر الامور شويه دابا، نجي ندير هنا مثلا 100 فريمون 1060. الا جمعتي الاعداد الاوليه الاصغر من 100 نجمع ديالهم 160. نجي نكبر الامور هنا شويه ندير 1000 قدم. هنا هو المجموع ديال جميع الاعداد الاوليه الاصغر من 1000. نكومونطي هنايا ونرجع ندير لا ديرنيير ميثود
La dernière méthode, une méthode qui retourne le nombre des nombres premiers inférieur à un nombre donné. هنا بغيت العدد ديال الاعداد الاوليه. شحال من عدد اولي صغر من 100 مثلا، شحال من عدد اولي صغر من 25. اذا هي سهله، سي لا ميم شوز. دونك بوبليك غيرجع ليا دونك int nombre premier. دونك غنجي هنايا وغتاخد كما العاده لو نومبر اللي بغيت العدد الاولي اللي صغر منه، ولا بوكل فور كالعاده. دونك نجي نكوبي ديك لا بوكل فور، كونترول سي كونترول في اونطري، وهاد لا كونديسيون ما غتبدلش. الا لقى عدد اولي شنو غيدير؟ هنا خصني واحد الكونتور يجمع العدد الاوليه، فغنجي الفوق ونكري واحد الكونتور انت كونتور ايكال زيرو، يضرب زيرو مازال ما فيهش عدد اولي، وفين ما يلقى شي عدد اولي يزيد في هاد الكونتور واحد، فغندير كونتور بلس بلس، نجي دور عدد اثنان اولي زيد في الكونتور واحد، انكريمونتي الاي، ولا فيه ثلاثة اولي انكريمونتي الكونتور، 4 اولي لا ما دير حتى شي حاجه هنا، وبقى دو فين ما تلقى شي عدد اولي انكريمونتي الكونتور، وجي لتحت ورجع ليا داك الكونتور. نجيو نخدمو البروغرام، نجي ندير سيستم بوان اوت بوان برينتلن بي بوان نومبر بروميي، ونعطيه مثلا في الاول 10، يعني 4 ديال لي نومبر بروميي صغر من 10، فهو رجع ليا 4. نعطيه هنا مثلا 100، فكاين 25 عدد اولي اصغر من 100، يعني تجي تافيشيهم هنايا. غتجي دير ليست بروميي ونعطيه هنا 100 باش تبان لكم، فافيشا ليا لا ليست ها هي هنا، وإلا حسبتي هاد لا ليست هادي غتلقى 25 عدد اولي، وإلا بغيتي حتى لا الصوم ديالهم غتجي هنايا وتافيشي الصوم. لاحظوا ها هما الاعداد الاوليه صغر من 100، ها هي لا الصوم ديالهم، ها هي العدد ديالهم. الا جمعتي هادو غتعطيك 1060، الا حسبتيهم غتعطيك 25. اذا كنتمنى المسائل تكون واضحه، وحاولوا دوزوا على هاد لي ميثود كاملين، خصوصا هاد الاولى هادي اللي فيها بزاف ديال الخدمه وبزاف ديال لي كا، تاكدوا علاش درنا كل حاجه تما. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.